بلا بطيئة السبانخ، وانا ما بطيقش السبانخ. لا مش بدي، فشوف جراباتي طلعوا على الكاميرا. ميشيل قدي هالمرة. لا ان شاء الله بتذكر بطلع بلا جرابات. الله الله. ترامب شو ترامب؟ ترامب شو بعثت لك؟ عادي بدي لا فيها جاش، فيها جاش، فيها شيء 4 جاش، 3 جاش. انت لبنان كله حياتك ها؟ لو معي كيك. بس طيبة الملوخية، طيبة طيبة. لا لا انا رز على الدجاج. I think I got it wrong. احنا ملوخيتنا مش هيك، ما فيها. بعدين؟ طيب قولي لي شو هي حتى You know bleeding love? غني. I keep bleeding love, keep bleeding love. I keep bleeding. Actually, it's a love song with and everything, but it's upbeat. يعني انا شو بدي احط بوجهي؟ حسيبك It's supposed to be this time we're in love. Not like last time. تاني حيجيبك تنسى الليالي كده في ثواني. بس لا انا عكسك. غير لانه عند We'll sit down later. هنكتب الاغاني. هلا ايه. والله احسن ملوخية بتعمل. الملوخية بتكون مريقة. تعالي نعمل شيء كتير سلو. ما مش عارف. مين؟ يعني قال a love go بس with an edge to it, you know what I mean? لا ليش بتطرح اوعى. هلا هلا بفكر. We're not something too complicated, فاهم قصدي؟ هلا هلا بنظبط. كثير نشط. اصلا انا كنت رح كل العالم عم تحكي عنك انت. تذكرت مدام لولا رح تمسح فيها الارض. كيف؟ تخيل على الدرج نفس الضربة اللي ثالث مرة عملت هيك. ايه عملت هيك. ما خدتش بالي. والله حتى انتبه. شفت الزرار على الكاميرا؟ ايه بالعالم بالعالم يعني انت عندك على طول شغل شغل عليه مثلي. شوف كنت كثير مرتاح. شلون شفتي السراج عمل لك هيك؟ لا لا لما انا رفعت على سنتي اول كنت اول يعني بعدين اول مرة لانه عم تغنيها مثل ما هي. With you, I'm coming back. احنا عم نغني عز عز في سلام عم يحضروني بس عبالي ما تحضروني مرة. حبك عادي عادي تذبحني. لا انا ما جبت الملوخية، ما باكلها، باكل بس ملوخية تونس. اجرحني بهواك. الحمد لله. شوف يا حبيبي، شوف يا ميش. يا ريت تربح الرجمين الجمهور. انا بربح جميع اصحابي. في واحد عنده كثير cadeau كبير وبيعرف حاله. كنا نحكي عنه مش ما تحسي. بس طيبة كثير، طيبة كثير، طيبة طيبة طيبة. cadeau cadeau للبلد ولا لشخص؟ أني واحدة راحت تبع بلادي، تبع بلادي راحت عمولة تبع بلدي، ابن بلدي. شو اسمه؟ اصلا ما كنتش عايزه اعمل، انا كنت عايزه اروح. لحظة guys guys المايكرويف. شو اعطوك هنا واحدة؟ لا روح راحت بلا هذيك احلى، هذيك احلى والله، هذيك احلى. انا ابراهيم كل ما غناش الا دي. انا عندي اغنية واحدة بس. حبيبتي انت اغنية، انا كوبليه اغنية. مشكلة. ما انا جبت الشيء. تعي هي، تعي هون هي ورجيها، نسيت انا شو كتبت. مش انا. خلص عدنا والعود احمد. Everything is good again. عدنا والعود احمد. Muhammad has light in his life again because I'm in it now. He gave me a rose. دي مصري يا وردة بورقة. لا مش بوردة بورقة. اشتريها بوردة لبنت بلادك. مصري يا مش بالوردة، بال letter. انتي فضحاني في كل حتة. انت عامله لي مشاكل وفضحاني في كل حتة. انا لازم امشي. اي اسم الله عليك، انت اللي مجوزني واحدة دلوقتي صغير قوي على حاجات كده. مجوزني مين؟ خولة. مالها خولة؟ الناس هم اللي جوزوني الخولة، انا ما جوزتش حد. no استنى ما عزوز بتعمل مش ده عن الجمال والصوت الحلو. مش بالوردة، ال letter. عم بتطلع طلع فيها، بتصدقي؟ طلع فيها؟ هي بتصدق؟ لا لا تطلعاته ليكي كلفيته انت. عامل ريبورتاج. انت مش زعلان مني؟ ما في يزعل مني. انيس عامل ريبورتاج على كلفاتي. ايه صحيح شوكولا. قريتها علي ريبورتاج شوكولا. ريبورتاجين يمكن. بنات شباب please كلنا نتشوف هلا، okay؟ انت بس okay؟ يا ريت تشوفوا. حيران. please بنات شباب كلنا ناخذ هلا shower. قالت لكم نونو اذا نزل حدا ومش اخذ shower وانا غير انه واحد ما رح اقول لكم شو رح يصير فيه. okay؟ انا هو عامل لي okay ميشو؟ عملناها سوا مع بعض. عامل لك وين الجواب ده مكتوب في ايه يا هاني؟ بعد شغلت تنزل اذا ما اخذت shower، انا هلا بقول لك. انت جاي تكلميني ولا مين؟ لانه كلياتنا كلياتنا. How did you do your tableau? نعم. التابلو بتاعك حلو كان، بس في شوية ملاحظات على المغنى. المغنى يعني الغنى؟ تك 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 لازم اعمل اتاك بال ايه على ما بعرف صفت كثير يعني، بس انه لازم قوي شوي، اكون اكثر هيك يعني. شفت بعيني ما بعرف شلون يعني. حبيبي معك الدنيا دي هاتني هواك انت اللي كنت. لا لا بكون واقف. الرجل راحت فوق. You like this one? الرجل راحت لفوق. راحت لورا وبعدين راحت لفوق. باشو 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 باشو. عن اذنكم بس انا حياتكم انتم. نورا يا نورا نورا يا ستي وين ما تعمل لسه. So tell me how you did. How I did when? On stage. On stage you just.